لكم عيني، مبروك الفوز المنتخب الوطني، مبروك كل العراقيين. بس اكو شيء، ايمن خطيه، ايمن حسين البطل طبعا خطيه، كان تذكرون من كان يونس محمود البطل كان يحجون عليه هواي، حكوا عليه، تذكرونه؟ كان فقير ما معروف. هسه ايمن حسين صار البطل، كلها قامت تدافع له وتحمد بيه وما ادري شنو. ودائما دائما هيك، ما ادري بس بالعراق، ما كل دول العالم هيك. رحمه رياض كانت كلها تحكي عليها واخوتها وغيرها، بعدين مو طشت وصارت فد شيء، كلهم صاروا زينين وياها. شو اسمه هذا سعدون الساعدي نفس الحالة. هسه الفقير ما ادري ليش، الفقير خطيه والقلبه طيب وما عنده وما ادري شنو وعلى نياته، ما حد يقلبه، ما حد يريده. بعدين هذا الفقير مثل قلبه طيب، الانسان هذا تصعد اموره، مثل يطيق يصير عنده فلوس مثل، او مثل جاه او منصب، او مثل يصير برلماني، او مثل يصير مشهور، كلها تقوم تتوسل فيه، ما ادري ليش، كلها تقوم تحبه، كلها تقوم تمصلح له، كلها تقوم تتلوق له، ما اعرف شنو السبب. هاي ما ادري بس بالعراق، ما ادري بكل دول العالم هيجي.